السلام عليكم. اليوم راح نتكلموا على عشبة الإكليل الجبلي اللي عنده فوائد يعني جد مفيدة وفي نفس الوقت يعني مفيدة للجسم. هنايا أولا عشبة الإكليل عندها فائدة يعني ضد الحساسية اللي هي حساسية الربيع، يعني خصوصا الأنف عند سيلان يعني الماء منه. في نفس الوقت أيضا مفيدة للحفظ والتركيز والنسيان عند الأطفال يعني في فترة الامتحانات. وكذلك مفيدة يعني للزهايمر. إن شاء الله اللهم عافانا وعافا الأمة كامل. هنايا عندها فائدة ضد التجاعيد، يعني التجاعيد في الجلد مثل يعني خصوصا الوجه يعني كامل الأطراف. يعني الاستعمال تاعها ناخذ عشبة، نغلو الماء نحطه في داخل هذاك الماء، عشبة تاع الإكليل. يعني هذا بالنسبة للتجاعيد، كي يبرد نغسلوا به وجهنا ولا يعني التجاعيد. كذلك ضد السرطان، ضد نبضات القلب، يعني تعدل نبضات القلب يعني بالسريع ولا بالبطء. كذلك يعني عندها رائحة عطرية. هذه العشبة تستعمل يعني في الطبخ، تدخل مع التوابل يعني. هي عطرية، عندها رائحة يعني جد عطرية، هي مطهرة للجسم. كذلك يعني هي تنشط العضلات، يعني تستعمل كالشاي، مثل الشاي نشربها مثل الشاي. يعني عندها فائدة ضد الالتهابات والكولون يعني العصبي، كما راكم تلاحظوا هنايا. كذلك عندها يعني فوائد ضد السعال، يعني راح نستعمل معكم شراب للسعال. تابعوا معي الطريقة. هنايا عندي كمية من الإكليل كما راكم تلاحظوا. هنايا جبت قدر نوضع فيه الكمية هذيك نتاع الإكليل كما راكم تلاحظوا. هنا نزيد نضيف حوالي 250 مليلتر من الماء. هنا نضيفها للإكليل الجبلي كما راكم تلاحظوا. هنا نوضعها فوق الفرن تغلي لمدة 15 دقيقة. هنا من بعد ما طابنا الإكليل مع الماء لمدة 15 دقيقة، هنايا كي يبرد نوضعوه في هذا الطاس كما راكم تلاحظوا. هنايا عندما يغلي نديرو 250 غرام، يعني نوزنوه 250 مليلتر عفوا نتاع الشراب السعال يعني معا. عندما يعني كيغلى الماء مع الإكليل نزيد نضيف معاه 250 غرام تاع السكر كما راكم تلاحظوا. هنايا نخلطوهم مليح مليح، نعاودو نرجعوهم للفرن يغلو لمدة 20 دقيقة حتى نحصلوا على يعني شراب للسعال الثقيل. وهذه هي طريقة سهلة يعني وبسيطة. هذا يعني شراب السعال تاع الإكليل مفيد جدا، يعني طريقة مجربة. هذه هي الطريقة. هنا كي يبرد كما راكم تلاحظوا، هنا نوضعوه في قارورة زجاجية. هنا من بعد ما انتهيت كامل، هذه هي الطريقة. والسلام عليكم. ما تنسوناش بالدعم، هذا أول فيديو ليا يعني. والسلام عليكم.